فاكرين علي اللي اتكلمنا عنه في الحلقات اللي فاتت، اللي كان عاوز يستخدم السوشيال ميديا علشان المحل بتاعه؟ لو ما شفتش الحلقة دي أو مش فاكر، اضغط على اللينك ده. علي فجأة جات له فكرة مرعبة. لو فجأة الفيسبوك اتقفل أو قرر إن هو يقفل صفحته، يبقى كده خلاص منتجاته وصفقاته فرقعت كلها. على قد ما الفيسبوك سهل وبسيط ورخيص في التسويق، إلا إن ليه عيوب، منها مثلا إن هو دايما بيفضل رابطك بيه. ياما صفحات فيسبوك اتقفلت لأسباب كتير، والفيسبوك نفسه بيغير شكله كل شوية، وده بيخلي ناس كتير ما تقدرش تتعامل معاه بسهولة. طب وبعدين؟ لازم علي ياخد خطوة إن هو يعمل موقع للمحل بتاعه. على فكرة، الموقع مش بس بيخلصك من مشاكل الفيسبوك، ده كمان بيديك برستيج قدام العملاء بتوعك، وبيديك فرصة أكبر إن أنت تظهر بدري في نتائج بحث جوجل. الاسم الشيك للموضوع ده Search Engine Optimization، أو بيختصروها SEO. الموقع ده بيتك ومطرحك، انت اللي بتتحكم في شكله وفي تقسيمه وفي محتواه. اول حاجه بتعملها انك تختار عنوان بيتك او عنوان الموقع. في الحاله بتاعتنا ان انا اختار عنوان الموقع، دي حاجه سهله قوي، بس لازم اتاكد ان العنوان اللي انا هختاره ده محدش مختاره قبل كده. فمثلا لو انا عايزه اعمل موقع اسمه daliayunus.com، لازم اتاكد عن طريق ان انا اكتب ده في البراوزر ان محدش اختار daliayunus.com قبل كده. في مواقع بتساعدك على ده، وكمان بتساعدك ان انت تلاقي حل للاسم اللي انت عايزه. يعني مثلا انا عايزه اسمي الموقع بتاع علي ده ابو علوه.com، ممكن انا ادخل على whois.com واشوف ابو علوه.com ده متاح ولا لا. قال لي لا والله مش متاح، بس خد بالك ابو علوه.net متاح، يبقى ساعتها ممكن اسمي الموقع ابو علوه.net. طيب انا دلوقتي حددت عنوان بيتي، محتاج بقى اشوف الشقه مساحتها كام. المساحات في المواقع مش بتتقاس بالمتر، بتتقاس بحجم الملفات اللي انت ممكن تحطها عليها. زي ما السمسار بيفرجك عن مساحات كذا شقة في العمارة، في شركات كتير قوي بتفرجك على مساحات مختلفة للمواقع ممكن تختار منها اللي يناسب احتياجاتك. من أشهر الشركات دي HostGator وجودادي. بتختار المساحة المناسبة ليك وبتدفع إيجارها بشكل شهري، وبتشتري كمان عنوان الموقع ده وتدفع إيجار سنوي ليه. بس خد بالك من حاجة، الإيجار الشهري والإيجار السنوي اللي انت بتدفعهم دول ليك فترة سماح معينة للدفع. لو ما دفعتش في خلالها وما عندكش نسخة من الموقع ده، كل اللي عملته ده ممكن يروح. طيب بقى ليك مطرح زي الفل. دلوقتي محتاجين نحوله البيت بإن احنا ندخله مرافق ونحط فيه عفش. المرافق في حالتنا دي في الويب سايتس هي البرمجة أو الويب ديفلوبمنت، والعفش اللي هو الشكل هو الويب ديزاين. ممكن تتعلم تصمم من المواقع بنفسك، أو تلجأ لموقع زي ووردبريس اللي بيديك قالب جاهز أو تمبلت تقدر تدخل فيه المحتوى بتاعك وتعدله بكل سهولة. زي ما ممكن تعلم نفسك التصميم، ممكن كمان تعلم نفسك البرمجة، أو إنك تريح بالك بقى من القصة دي خالص وتدخل على موقع زي freelancer.com وتطلب مساعدة الخبراء فيه. الموقع ده ببساطة بيخليك تدخل وتقول يا جماعة أنا عايز حد يساعدني في الموقع بتاعي، أنا متطلباتي كذا وكذا وكذا، وبتبتدي تستقبل عروض من مبرمجين ومصممين بيختلفوا في الأسعار وفي الوقت اللي يقدروا يسلموك فيه. وممكن كمان بعد ما تعمل الموقع لو حابب تطوره أو تحل أي مشكلة فيه، تطلب طلباتك على الموقع ده وتتلقى العروض بنفس الطريقة. طب أنا عايز أعمل موقع من غير ما أدفع الفلوس دي كلها، ممكن؟ ممكن، بس بشوية قيود. عندك مثلا قيود في الاسم. لو أنت هتختار اسم مجاني، يبقى الاسم ده هيبقى تابع للموقع اللي مديلك الاسم. يعني مثلا ما تقدرش تعمل أبو علوة.com، تعمل أبو علوة.wordpress.com. وفي قيود كمان في المساحة. المساحات المجانية بتبقى عادة أصغر من المساحات المدفوعة. وكمان في التصميم، في مواقع بتجبرك انك تختار من قائمة تمبلتس معينة او قوالب معينة ما تقدرش تخرج براها. ده غير طبعا الاعلانات اللي ارباحها بتعود للشركات اللي مديالك المساحة المجانية، مش ليك انت في حالة ان انت شاري الموقع. سواء موقعك مجاني او بفلوس، محتواه ممكن يبقى ثابت او ستاتيك، او يبقى متغير دايناميك. طب ايه الفرق بين الاتنين؟ الثابت بيبقى مجرد معلومات ثابتة عن تاريخ شركتك، عن الخدمات اللي انت بتقدمها، وحاجات مش بتتغير. انما الدايناميك محتواه بيتغير باستمرار، وبتترتب المحتويات جواه من الاجدد للاقدم. ميزه المواقع الدايناميك دي انها بتديك فرصه انك تتفاعل احسن مع الزوار، لان انت دايما عندك مشاركات جديده، فالناس تتشجع انها تدخل وتعلق عليها وتشوف ايه الاخبار. بالذات ان انت لو عندك منتج اخباره بتتجدد، ده هيديك فرصه كويسه جدا ان انت تعرف الناس اخبارك اول باول.
من اشهر امثله المواقع الدايناميك مواقع زي سوق دوت كوم وجوميا دوت كوم اللي ممكن تشتري من عليهم حاجات، او مواقع اخباريه زي البي بي سي دوت كوم اللي ممكن تقرا من عليها الاخبار وكمان تعلق عليها. موقعك هيديك فرصه كويسه قوي ان انت تحسن منتجاتك وخدماتك. ليه؟ لانه بيعرفك الناس مهتمه بايه وبتزور ايه اكتر. المنتج او الخدمه اللي انت بتقدمها دي علشان تطورها لازم تخلي بالك من اعداد الزوار، او اللي احنا بنسميه بلغه الويب ديفلوبمنت الترافيك. الترافيك ده يعني عدد الزيارات اللي جايه لموقعك، سواء من فئه عمريه معينه او من بلد معينه. لو عندك تجربه مع موقع فادك في ان انت تنشر فكرتك او منتجاتك، شاركها معانا على صفحات تحرير اكاديمي على الفيسبوك وتويتر، وطبعا موقع تحرير اكاديمي دوت اورج.